السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد على القناه ديالي. cette vidéo ça sera un haul pour la marque Shein. كما عودتكم ديما كنبارطاجي معكم الحوايج اللي كيوصلوني من لي ديفيرون سيت، وهاد المره هادي ديسيدي انني نبارطاجي معكم لي زارتيكل اللي كومونديت بشيئين و لا في ديالي عليهم، لي بري، لي بون بلان اللي قدرت ناخذ من هاد لا ديرنيير كوموند. كنصحكم دائما انكم فاش تكومونديو حاولوا انكم تربحوا لي بوين، حاولوا انكم ديروا دي فيزيت شاك جور في لابليكاسيون تاعهم كتربحوا منهم دي بوين. حاولوا انكم بارتيسيبيو في لي جو اللي كيلونسيوهم في لابليكاسيون حتى هما. دونك هادشي كامل كيعاونكم انكم سوا تربحوا دي بوين سوا تربحوا دي كوبون. وسي دونك كيخفض لكم المبلغ بزاف، 1000 درهم ماشي 500 درهم. ودونك هادشي كامل غادي تكتشفوا في هاد لا فيديو، غادي تكتشفوا شحال شريت هاد لا كوموند هادي. كنت غادي ناخذها ب 800 وخديتها ب 500. دونك يا اون ديفيرونس ويا اوسي دي استوس اللي خديتهم بعين الاعتبار باش انني نوصل لهذا المبلغ. دونك هادشي كامل غادي تكتشفوه معايا في هاد لا فيديو ان شاء الله. تابعوا معايا حتى التالي وما تنساوش تابوناو الا كنتو جداد ولا كنتو قدام. كنقول لكم دائما شكرا على الوفاء ديالكم. لي زارتيكل هكا كيجيو من الداخل دونك بيان اونبالي. غادي نوريكم كاملين ونوريكم نخليكم اوسي لي لين ديال لي زارتيكل في لابار دانفو ولي بري في لا فيديو، ونبارطاجي معكم حتى ان كود برومو. دونك تابعوا معايا لا فيديو حتى التالي. بالنسبه لا كوموند دونك فهما دوما لي زارتيكل اللي وصلوني كاملين. غادي نوري لكم حاجه بحاجه ونخلي لكم لو لين في لابار دانفو وسي نخلي لكم لو بري ونبارطاجي معكم ليكسبيريونس ديال كي ديروا تكوموندو بشيئين، كي ديروا يكون عندكم دي كوبون تستعملوهم في لي بروشين كوموند. دونك خليكم معايا وتابعوا معايا لا فيديو حتى التالي باش نوريكم شاك ارتيكل. وكما قلت لكم في هاد لا كوموند فهي درتها صغيره ودرتها فاش كانت ليفريزون اكسبريس ما كتعداش 600 درهم. دونك دابا غادي تلقاوها ب 1300 بارفو غادي تلقاوها ب 800. وهادو هما لي زارتيكل اللي وصلوني وتابعوا معايا باش نوريكم شاك ارتيكل. وكما قلت لكم لي زانفو كاملين غادي تلقاوهم في لابار دانفو. الوغ اول حاجه غادي نوريها لكم هي هاد لو ان تيشيرت خديتو. غادي نخلي لكم بيان سور لا فوتو ديالو و لو بري ديالو حتى هو. دونك il est bien emballé جاي فهاد الشكل هذا. فوالا لا ريفيرونس ديالو. وغادي نفتحو باش نوريه لكم. الوغ فوالا لو بروميير ارتيكل غادي نوريه لكم في لا فوتو كيجي داير. اختاريتو في هاد لا كولور و بيان سور توجور لا تاي كنختار نفسها ام. ديما حاولوا تختاروا لا تاي ديالكم. وهنا فيه هاد دونك هاد اللوغو ديال الورد ديال ياسمين. وهنا هاف نايس داي جاي زوين في هاد لا كولور. غادي نوري لكم في اللبسه حتى هو كيجي داير. وبيان سور هنايا عرض من الكرش. دونك جاي لهاد الشكل. غادي نخلي لكم لا فوتو ونخلي لكم لو بري حتى هو. ودابا غادي ننتقلوا للارتيكل الاول. غادي نبدل لكم بلي فيتمون. الوغ بالنسبه لو دوزيام ارتيكل لا ريفيرونس هي هادي لا تاي ام وجاي في لا كولور نوار. هنا في اليدين فيه هذا الموتيف بلون. وكما قلت لكم لا تاي توجور كناخذ لا تاي ام. غادي نوري لكم في لا فوتو باش تشوفوا كيجي داير. دونك جاي لهذا الشكل سامبل. غادي نوري لكم لا ريفيرونس ديالو وحتى هو لا تاي ام بيان سور. دونك هذا سي ان دونك السروال هذا ماشي تريكو. غادي نوريه لكم و
ستيل سبور. غادي نخلي لكم لا فوتو ديالو ونوريه لكم حتى هو في لا فيديو. الوغ فالتوب ديالو جيسبر انه يكون يبان لكم. وفاش كيعجبوني شيئين لومبالاج عندهم زوين، دونك ديما داكشي بيان امبالي. الوغ من التحت جاي بهذا الشكل هذا. ما غاديش يبان لكم مزيان في لا فيديو، باغ كونطخ غادي نخلي لكم لا فوتو ديالو باش تشوفوا الشكل. دونك فوالا لا تاي كما قلت لكم ام، ولا تاي ام هي 38، في اليو اس هي 6 باش اللي يعرف اللي ما عرفش لا تاي. دونك فوالا كيكونوا ميم ان غيد ولا ان تابلو في لو سيت باش كتاخذ العبار ديالك نيشان. غادي نخلي لكم في لا فوتو دونك هاد الليغين ولا هاد سروال سبور كي جاي داير. وننتقلوا دابا لي زارتيكل الاخرين. بالنسبه لا دوزيام كاتيجوري اللي كومونديت، دونك بالنسبه للو بروميير ارتيكل فهو ان ليفر ولا دو ليفر دو كولورياج. الوغ كيصلاحوا بوغ جيري لو ستريس. غادي نفتحهم ونوريه لكم. و لو دوزيام ارتيكل في هاد لا كاتيجوري دونك سي ان بلان hebdomadaire pour l'organisation. دونك كما كتشوفوا هنايا بلانر. غادي نفتحو حتى هو ونوريه لكم. وهنايا دومونديت واحد الكوك بور مون تليفون، دونك حتى هي غادي نفتحها ونوريها لكم. هاد لي 3 ارتيكل غادي نوريه لكم في خطره ونخليه لكم اوسي في لا باغ دانفو. دونك تابعوا معايا. بالنسبه لي ليفر دو كولورياج دونك هما كيجيو زوج، ولو بري ديالهم ماشي غالي بزاف، فهو 30 درهم. غادي نخلي لكم لو لين في لا باغ دانفو. دونك هذا بوغ جيري لو ستريس، دونك ماشي بوغ لي زونفون، هادو بوغ لي غران. جاي لهاد الشكل هذا. وبالنسبه لو دوزيام دونك تايم ترافل يعني بوغ لي فواياج. دونك غادي نشوفو كي داير من الداخل. دونك كما كتشوفوا هنايا لي ديسان شويه صعاب، فهو ماشي بوغ لي زونفون، هادو بوغ لي غران. وكما قلت لكم بوغ جيري لو ستريس ديالكم، باش تطلع الواحد شويه يبدل المورال ديالو. دونك هادو هما الشكل ديالهم. وكاين دوطخ يعني كاتيجوري. انا اختاريت هاد الزوج هادو. لو بلان hebdomadaire ولا البلانر دونك فهو جاي لهذا الشكل هذا. الوغ هنا فيه دير لو موا، هنا فيه لي جور ديال لا سيمين، وهنا دير شنو عندك كل نهار. دونك جوست بور لورغانيزاسيون جاي على هذا الشكل. دونك فيه بحال دي ستيكرز، وهنايا بيان سور لا ريفيرونس ديالها. وجاي على هذا الشكل هذا في لو نوار وفي لو بلون. وهنا فيه هذا لو موتيف ديال فلامينغو. دونك جاي على هذا الشكل هذا. ودابا غادي نوري لكم شنو خديت من تليفون. غادي نفتحها باش تشوفوها. الوغ جايه في لو نوار وفي لو موتيف هذا ديال الالفابيت دي على حساب لو برينون ديالي. كما كتشوفوا هنايا دونك تقدروا تلويوها هكا باش كيبان لكم باش مخدومه. غادي نديرها في التليفون ديالي ونصورها لكم، ونخلي لكم اوسي لا فوتو و لو لين ديالها في لا باغ دانفو. الوغ من بعد ما وريت لكم لي فيتمون في الاول، ابري وريت لكم البلانر ولا لي ليفر دو كولورياج. دونك هاد النوعيه الثالثه دونك سي بوغ لا ديكوراسيون ديال البوفي. كما كتشوفوا هنايا فهو لي كولور ما بين الغوز والجولد. و دونك غادي نوري لكم شنو خديت بالضبط وشنو هما الحوايج اللي وصلوني.
وبالنسبه للبوفيه فهو غادي يكون عباره على فيديو واحد اخر ان شاء الله غادي تكون في لو فيوتور، ما غاديش نقول لكم دابا عليها. وهادو جوست دي بريباراسيون بور لو بوفيه، وتابعوا معايا باش تشوفوا شاك ارتيكل شنو خديت منه، ولو لين في لا بار دانفو غادي تلقاوه، ولو بري بيان سور غادي تلقاوه في لا فيديو. دونك تابعوا معايا. الوغ لو بروميير تريك اللي غادي ندير لكم بيه هو هاد لي باي، الا بالو لكم الشكل ديالو. الوغ هنا فيه دي زيتوال، لو دوزيام فيه بحال دي لين تاع الزواج، و لو تروازيام فيه دي موتيف سو فورم دي كور، وجاي في الدوري وفي لو بلون. هنايا عندي 100 بياس، نوريلكم لا ريفيرونس ديالو باش اللي بغى ياخذ منه. وكما قلت لكم هنايا كاين 100 بياس، وجاي على هذا الشكل هذا. الوغ هذا خديتو سوا غادي نديرو بوغ لي فير باش الناس فاش تكون تشرب لي جو ولا شي حاجه دونك يشربوا بلي باي. سينون غادي يكونوا مع لي بوب كيك، هما اللي كيجيو معاهم هاد لي باي هاد الشكل. جو في فوغ عاد غادي نورغانيزي داكشي. المهم هذه هي لا كولور اللي اختاريت. وبالنسبه لو دوزيام ارتيكل فهو عباره على دي زاسيت. الوغ فوالا لا ريفيرونس ديالو. هنا كاين 10 بياس. الوغ خديت منه جوج باش نكون عندي 20 بياسه، واختاريت في هاد لا كولور دونك روز و غولد. خليو لي ان كومونتير سي عجباتكم هاد لي كولور، دونك غادي ننسقهم ان شاء الله مع هادو. غادي يكون روز و بلون و دوري ان شاء الله. وغادي نشوف سي نقدر ندخل دو 3 كولور عليها. خليو لي ان كومونتير لي زافي ديالكم، الاراء و اقتراحاتكم حتى هما. الوغ ابري شنو عندي؟ دونك عندي هنايا هاد لو سيت دي بالون. عندي هنايا واحد 36 بياسه. غادي نوريلكم لا فوتو ديالها كيجيو دايرين، نوريكم اوسي لا ريفيرونس. دونك هادو ما غاديش نحلهم دابا، مي غادي نخلي لكم لي فوتو. كما قلت لكم هنايا لي كولور اللي استعملت هو الغوز والدوري. دونك جايين على هذا الشكل، وغادي نوريه لكم ميم في لا فوتو كي دايرين. وكما قلت لكم هنايا عندنا 36 بياسه. ابري عندي هاد الوغ هاد لو بتي ماتيريال. دونك هذا باين من غادي يصلح. دونك هذا سي ان غونفلور بور لي بالون، جبتو باش يعاونني انني فاش نكون ندير لي بالون ما نبقاوش عاد دونك لو سوفل ديالنا باش ما يمشي لنا. جبت هذه باش تعاوننا. غادي نوريها لكم في لا فوتو كي كتجي دايره. بالنسبه للارتيكل اللي بقاو دونك فهادي ولا سوا هادو سو سون دي بوند. دونك هادي بور لا ديكوراسيون، غادي يجي فيها لي بالون. غادي نوريكم الشكل كي كيجيو دايرين. هذا كيعاونكم انكم ديروا الشكل ديال لي بالون اللي بغيتو باش تجي بالون حدا بالون. غادي نوري لكم الشكل ديالها في لا فوتو. وهذا سي اون بوند اديسيف. دونك هادو كيعاونوا باش انك تلصق لي بالون في لو مور. غادي نوريه لكم حتى هما. دونك جو سي با ما نقدرش نحلهم دابا. دونك بحال هكا كتقدر تلصق البالون سوا في لو مور ولا في فين ما بغيتو تلصقوهم. هادو كيعاونوا انكم تلصقوا دوك لي بالون. وبالنسبه لهادي وهادي دونك فهما جوست بور ديكوري. اختاريت في هاد لا كولور هادي روز غولد. غادي نخلي لكم لا فوتو ديالها باش تشوفوا الشكل نيشان. فانا جبت منها زوج وفوالا لا ريفيرونس. سيبا واش كتبان لكم مزيان. واخر ارتيكل في هاد لا كاتيجوري دونك هما هاد لي فلور كيجيو جوست بور ديكوري. دونك كديروا سو فورم دان يعني لو تيم اللي بغيتو كتقدروا تصايبوا هاد لي فلور هادو. غادي نوريكم الشكل في لا فوتو هما كي دايرين لهم. انا خديتهم في لو بلون.
ما بغيتش نكثر لو غوز وكيجيو على هذا الشكل هذا. وفوالا لا ريفيرونس ديالهم. دونك هادو هما لي بروميير بريباراسيون ولا بريباراتيف ديال لو بوف ان شاء الله. وكنت وريت لكم في لا ديرنيير فيديو واحد لي بلاطو كنت خديتهم، دونك حتى هما غادي يتمشاو مع لو تيم. غادي نقدر نوريه لكم في هاد لا فيديو هادو باش تفكروهم، وتابعوا معايا لا فيديو حتى التالي. الوغ فوالا لي بلاطو اللي قلت لكم عليهم. دونك هادو كانوا في لا ديرنيير فيديو. دايوغ اللي بغا يشوفهم، اللي بغا يشوف منين خديتهم اولا لو بري، غادي نخلي لكم لا فيديو في لا بار دانفو وسي في لا فيديو. دونك هادو هما. دونك لو تيم كيتماشى على الغوز والبلون والدوري. وبالنسبه لو ديرني ارتيكل واللي هو ما كومونديتوش كاع في لا كوموند ديالي، دونك وصلني ان كادو مع شيئين. دونك هو هاد لو بتي بورتموني. يلا غادي نفتحوه نشوفوه. هذا ما كنتش كومونديتو، مي اون فوا كتوصل اون سوم اللي هما دايرينها كيقترحوا عليك انك تختار واحد لو كادو. وانا اختاريت هاد لو بورتموني ديال شيئين. دونك فوالا لو لوغو ديالهم جاي على هذا الشكل، ومن الداخل دونك غادي نوريه لكم. ومن الداخل جاي على هذا الشكل وفي لو روز. دونك عجبني هاد لو جيست ديال لو سيت شيئين. كيصيفطوا فريمون با مال دو فوا كيصيفطوا دي بيتي كادو بحال هكا. وهكا نكونوا سالينا لا فيديو. جيسبر انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. كما قلت لكم لانسكريبسيون في لو كونط ديال شيئين فاسيل. كتقدروا انكم دونك تبعوا لي زيتاب ديال لانسكريبسيون كامله. تكون عندكم بور لو بايمون خصها تكون عندكم اون كارت انترناسيونال ضروريه باش تبيو، سينو كيكون عندكم ان كونط باي بال. وبالنسبه لي كوبون دونك في هذه قضيه زوينه بزاف في شيئين، كتعاونكم انكم تربحوا دي بوين. لي جو حتى هما دونك لي ديرنيير كوموند اللي درتوهم حتى هما كتاخذوا منهم دي بوين. فاش كتوصل لكم لا كوموند حاولوا انكم كما قلت لكم تصوروا لي زارتيكل كاملين، حاولوا انكم تكومونتيو، حاولوا انكم تدخلوا لي ميزور ولا لا طاي ديالكم، باش هكا كتعاونوا الناس اللي كيدخلوا انهم يقراو لي زافي ديالكم. وشيئين حتى هما ما كينساوكمش، كيعطيو لكم دي نوت على هادشي، وكيعاونكم في لي كوموند اللي كتشريوهم في لو فيتور. دونك هكا نكونوا سالينا في لا فيديو. جيسبر تكون نالت الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. وما تنساوش تخليو لي اون كومونتير الا عندكم اقتراحات، الا عندكم دي سوجي باغيني نهضر عليهم ان شاء الله. ونتلاقاو في فيديو واحد اخرى. ومرحبا بالناس الجداد والقدام. فانا كنقول لكم دائما شكرا على الوفاء ديالكم.